كبير وصل يا رجال. هلا والله بالشباب، جيناكم في فيديو جديد من لعبة محاكي المطعم. هي لعبة مطعم وانت تعطي للناس اكل ياكلون. يلا نبدي من المقطع، لا تنسون اللايك والاشتراك، ويلا نبدي بالمقطع. اوكي شباب، اول ما بدينا هسه شنو هنا شي يريدون؟ قاعدة سريع. هسه شنو التعليمات؟ اروح يمه واشوف شو يريد. كتاب، اروح للكتاب شباب حتى اشوفه. ليه؟ نروح ناخذ ماعون عالطهيش نحطيه هنا. خلنا نتبع التعليمات شباب ماله. نحط هاي هنا. نجيب من هنا، ناخذ الماعون. شلون ناخذه هسه؟ ما صار حلو. ناخذ توست، حتى نروح ناخذ توست، ووراه نحط التوست هنا. شغل الطباخ، حط حتى تستوي شباب، نستوها. بعد استوي استوي استوي، تحمص تحمص تحمص. ها هي سنة شباب، حطها بالماعون، حطيناها بالماعون. جيب بيضة، خدنا بيضة، نحطها هنا البيضة، اي نحطها هنا. شغل شلون ما افتهمت. لا ما اخذها. نسد الطباخ، بيضة نحطها هنا. صار مو هيج. افتهمت شباب، افتهمت. نحط هاي، نشعل النار ونحط هاي هنا البيضة تستوي حتى قبل نطفي وناخذ البيضة. افتهمت اللعبة شباب، افتهمت. شو نسوي؟ ناخذ البيضة نحطها، نعطيها للزبون حتى ياكل. اوكي، شيل الماعون. انتي هاي ما اريدش، ارجع هيك شيله نوديه الها. وهذا اكل فاضي شباب. خوش لعبة حلوة. لا تريدون نسوي لكم سلسلة، وصلوه. 12 like ضبط، حتى لو 6 like انا بسوي لكم سلسلة سلسلة. هاي اللعبة لان حلوة. ناخذ فلوس. بعد ما اخذنا الفلوس نسوي بالتعليمات؟ نوديه للحاسبة. هسه عرفت، وديناها للحاسبة. هسه شنو؟ ندوس connect. هسه المرحلة الأولى كملت. التعليمات خلصنا من. هسه شنو؟ نروح مطعم، ناخذ الكتاب. طبعا مو كلش باللعبة، عذرونا، جديدين، ان شاء الله نتعلم لها بعد. نحطها، نشغل، نحط التوست مالتنا تحمى كاملة كاملة براحتها حتى نشيلها ونعطيهم. هسه كافي، نشيلها منا، نحطها على الماعون، ناخذ لنا بيضة، اخذناها، نكسرها هنا، خليها تستوي حتى نقدم الطبق. شو نسوي؟ نشيلها، نحطها فول، نوديه ثار إلا هاي الإشارة ما يصير. لا ما هي. شوف ايش تريد؟ هاي بيضة، خبز ولحم قلة. هسه صار عندي طعام. شو نسوي؟ نروح نركض. افتهمتها. نركض نطلع ماعونين، ماعون منا وماعون منا. هسه شنو هذين الماعونين؟ نحطهن هنا. بعد ما حطيناهن طبع الكتاب. اي هاي هنا نحط الماعون. لا رجع يا اخي، رجعه، ترجع انت هم برجع. شوف اثنينكم هنا رجع. هسه شو نسوي؟ نقلي لحم. وينك اللحم؟ يمكن اعتقد هذا الا مو هذا، نذبه هنا، مو هو. نقعد نشيل هاي نذبها في بطاطا فيه. هنا شو نسوي؟ هنا مددينا هاي اللحم هذا. هسه شنو؟ نحط هيك، نشغل. ذبيناها، نشيل لنا ثانية، نذبها. خليها تصير. راح تحترق، راح تحترق. لا شباب احترقت. نشمرها. بابا انا بطيء لان اول مرة العب هاي اللعبة. شيل، ناخذ بيضة، بيضة، ننطقها البيضة، ناخذ توست. نشيل هاي حتى نحطها فوق. شباب ما ظل وقت، راح يمشون. نحط هاي نسيتوها. يجوز راح اخسر بالمهمة، راح اخذ نجمتين لان صعبة شباب، صعبة. الفيديوهات ان شاء الله الجاية نسوي ويها ونكملها. غير اعرف شني. لا شباب، بس واحد انا مكمله. خلينا نشوفهم، يلا نكمل. شوف يا اهل يجي حتى نكمل اغراضه ونعطيه اياه. اول وحدة ايش تريدين؟ بيض. اوه سهل هذا. نروح هسه، نروح على البيض. بيض بيض، تعال اعطيني بيضتين. عادي يا اخي، احمس بيضتين. احمس. شغلنا. بعد ما نشغل إن شاء الله نقول إلا شوي شباب. وشنو خاسرين باللعبة؟ كمل هسه. شنو ماعون؟ ننزل على ماعين. هذا ماعون. شو نروح نجيب توست. توست صارت بابا جاي انسى. هسه نجيب توست جديدة عادي، ما بيها اشكال، كل اشكال ماكو. عادي ناخذ توست، نجيب التوست نحطه هنا لأي مدة تعجبنا حتى يتحمصون. هي هسه نشيلها نحطها بالماعون. شيل هاي هسه كافي. نروح نودي لهم أول طبق، أول وحدة. والحساب وراحوا. نحط الحساب. اجانا واحد. شو تريد عمي؟ شو تريد؟ كامل بس توست نسوي. عندي بيضة. ناخذ توست نحمصه، تحمص، نشعل نشعل. كافي. هسه شو نسوي هنا؟ نحط هاي، نحط هاي. اوكي هسه شو نسوي؟ نحط معون. ناس شيله. هاي كملنا له. اعطيني رأيك بالأكل. تدري لحم وبيض. هاي بيض شو اسمه ما يحتاج هذاك. نسوي له الأكلة بس شنو طول هذيك. حط لنا توستات اثنين. اعطيني بعد توستة. هاي التوست اثنينهن استوان وكاملين حتى نشيلشن. شيل اول توست، ثاني توست، نحطهن هنا. ناخذ بيضة واحدة منه، بيضة واحدة منه. شو نسوي؟ نطيقهن اثنين، خليهن يستوون. على ما يستوون شباب نكمل لهم الطلب. نشيل بعد ما شلناه اثنيناتين. هنا نحط هذا، نروح هاي الماعون هنا نحطه. شلنا الماعون حطه هنا. هاي هيج، ها هي. هسه كملنا الماعون، نروح نوديه. اشتريهن لحم وبيض. هاي هسه علينا بس لحم نحط، نكمل لها. وينك يا اللحم؟ نسيتوه، خليه يستوي ونكملها. شيل ماعون حطه هنا، شيل التوست حطه فوق توست، شيله فوق أبيض، شيله فوق. ليش؟ شلون اللحم حطه وياه؟ ما يصير، ما ادري، راح ابحث عليه بك. يلا كلتي بس اكلات شباب، اكتبوا لي بالتعليقات لا تعرفون لها، لان الاكل شلون ما تصير. ليش؟ كمل بعد، شي يريدون بعد؟ هواي غراض. شو نسوي؟ هاي شريحتين مال لحم الراد. عرفت شباب، عرفت. هاي نريد من هاي. ايش تريدين؟ ايش تريدين؟ يلا وراك، ما احتاج. شو تريدين؟ توست وشنو؟ يمكن لحم وجبن. نشيل الطباخ وحدة هنا، شنو اثنين هنا، شنو كسر اثنين اثنين. شيل هاي وحدة، هاي وحدة، اثنين بيضات. شو نسوي؟ هنا نحط وحدة وهنا نحط وحدة. كملنا. هنا نشغل طباخ سوتي، نجيب هاي، نحط هاي البيض هنا. اللحم هنا وصار عادي، كل اشكال ماكو. هي اغلب الاكل واحد اثنين عادي. نسينا التوست، 3 راح نسوي توست. شيل الثانية. حتى قبل نكمل توست 3. وين التوست؟ 1 2 توستات، حطهن على النار. بعد توست. ليش طماطة طوني ومحكرونة؟ ما اريد. شباب كل مرة اغلط. 1 2، ها هي توست راح يحترق. التوست توست طفي. هاي جديدة. هسه شيل هاي الثانية. هسه شو نسوي؟ نسوي هذني. ذب هاي هاي هاي. خليه يستوين قبل نوديه نكمل الأطباق اللي عندنا. هسه هاي هي ذني حطينا هنا. شي يريدون نعطيهم. ترى راح تروح نعوفك. اتهام نفس ذاك. شو أحسن منك سوبرتي. ناخذ هاي. كملنا أول طبق. صارنا ساعة نسوي أول طبق. هاي اكلي وألف عافية شباب. النوب المرة الجاية هيجي قبل نكمل وياه بسرعة، نكمل بيض وهاي بسرعة أحسن. ناخذ الفلوس، شيلهن، اعطيني الفلوس. شو تريد؟ هسه خلينا نروح نودي الفلوس. اللي يريد نعطيه. هاي موجود عندنا. هاي أسرع سريعة صارت. شوف، شيل المواعين، نحط هنا، نحط هاي، نحط توست، نحط هذا اللحم، نشيله، سنوديه نقدمه لهم. حجي هاكذا ناخذ كل، نشوف هذول شي يريدون. شي تريد؟ بيض. هاي توست موجود، بيض التوست هم موجود. نروح ناخذ بيض وتوست. مرتين. هاي الشباب هسه اثنين نودي لهم. هاي أسرع طلبية. شوف بسرعة شباب، شيل لهم هذا شباب. أوكي، كل اكلي. الدفع مالتهم. اعطيني الفلوس يا اخي اللزمة. بيض توست سريعة، اخذ الفلوس بسرعة بسرعة بسرعة، ما ظلنا شي. اخذ الفلوس، بيض وتوست، اسرع اكله، اسرع اكله، بيض وتوست، توست توست ولك توست. لا شباب، باخر شي ارتكم. شباب لهنا وصلنا لنهاية المقطع، لا تنسون اللايك والاشتراك، وانتظرونا بجزء ثاني. واهم شي لا تنسون وصل المقطع 12 لايك او 5 لايك، عاد انا اسوي لكم جزء ثاني، فوصلوه ما اقصر وياكم ان شاء الله. ان شاء الله اعطيكم غير مقاطع بغير العاب. وباي.